بكم في القناة ديالكم بروف خالد لتعليم اللغة الفرنسية. اليوم وكيف ما وعدناكم غادي نشوفوا الدرس الثاني اللي هو كيتعلق بلي سيلاب او ما يصطلح عليه بالالفاظ الصوتية. اذا غنشوفوا من بعد البنية ديال هاد الالفاظ الصوتية، c'est-à-dire la construction des syllabes. كيفاش مركبين هاد لي سيلاب، شنو هي التركيبه ديالهم. اذا كيف ما شفنا في الدرس السابق كنا طلعنا على لي زالفابي. alors les alphabets دونك كيف ما شفناهم وكتشوفوا هنا، لاحظتوا هنا كتبت لي فويل بلون مغاير باش نفرقهم على لي كونسون. لي كونسون كتبتهم بلون اسود، وهنا الاش كتبتها بهذا اللون مغاير حيت هي اش ميوي، ça veut dire صامته. alors لا سيلاب، شنو هي لا سيلاب؟ شنو هي لا كونستركسيون ديالها؟ شنو هي التركيبه ديالها؟ كتكون عندي ان كونسون بلس اون فويل، ça veut dire une consonne زائد une voyelle، ولا العكس voyelle زائد consonne. c'est-à-dire اللفظ الصوتي أو لا سيلاب كيعني حرف ساكن زائد حرف متحرك، أو العكس حرف متحرك زائد حرف ساكن. alors هنا درنا لي فويل دونك بستة A E I O U Y، وغادي نشوفوا منين يدخلوا عليهم لي كونسون كيفاش كنطقهم. دونك هنا لا كونسون الاولى هي بي. الوغ بي ملي كتدخل عليها لا فويال ا كنطقها با با. بي ملي كيدخل عليها او كنطقها ب. بي ملي كتدخل عليها اي كنطقها بي. بي ملي كيدخل عليها او كنطقها بو. بي مع او كنطقها بو. بي مع إيكغيك كنطقها بي. ما تنساوش هاد الإيكغيك هادي عندها نفس النطق ديال الإي، بي بي. من بعد ننتقلوا لا كونسون سي. سي ملي كتدخل عليها أ كنطقها كا. كتلاحظوا هنا درت بين قوسين، هنا النطق اللي كيتغير راني دايرو هنا بين قوسين بالأخضر باللون الأخضر. دونك سي ملي تتبعها ا كنطقها كا. الوغ هنا سي ملي كتبعها او ما كتبقاش كا مي كنطقها سو او بيان سي، على حسب الا كانت عندها لاكسون فوق الاو كنطقها سي، ما كانش عندها كنطقها سو. سي مع اي كنطقها سي ماشي كي. سي ملي ندخل عليها او هنا كيتبدل كيرجع كو النطق ديالها. سي مع او كنطقها كو. سي مع إيكغيك ما تنساوش قلنا بحال إي، دونك غادي نطقها سي. دونك سي لا لتر سي أو لا كونسون سي ملي نتبعها أ وتبعها أو وتبعها أو كنطقها كو، وفي لي زوتر فوايل كنطقها سي أو إس. دي ما عندناش فيها مشكل، دونك عندكم دا دو دي دو دو دي. مع اف دونك فا فو في فو فو في. جي مع ا دونك هنا جي. لاحظوا بلي النطق ديالها ملي كتدخل عليها لا فويال كيتبدل. جي مع ا كنطقها كا ماشي جا، دونك كا. جي مع او كنطقها جو و بيان جي على حسب الا كان لاكسون فوق الاو. دونك هنا كتلاحظوا تبدل ملي ندخل عليها او كيف ما تبدل في لا لتر سي اللي عندكم هنايا. نجيو للجي. جي ملي ندخل عليها اي تبدلات نطقوها جي. جي مع او نطقوها غو. جي افيك او يعني مع او كنطقوها غو. جي مع ايكغيك كنطقها جي. كتلاحظوا باللي لا لتر جي بحال لا لتر سي، يعني الجي فوقاش نطقها جو منين تكون تبعها او تكون تبعها اي وتكون تبعها ايكغيك.
من بعد غادي ننتقلوا les autres voyelles. تتمة ديال plutôt les syllabes. تتمة ديال les syllabes. دونك اش كتلاحظوا هنا اش مع ا راه غنطقها ا باسكو قلنا الاش ما تنساوش قلنا حرف ساكن اش ميي كتسمى اش مع او دونك او كتبقى اي او يو ايغريك. نجيو للجي هادي ماشي جي مي جي جي مع ا جا جي مع او جو جي مع اي جي جو جو جي. كا دونك هادو معندناش فيهم مشكل كا كو كي كو كو كي. ال مع ا لا لو لي لو لو لي. ام مع ا ما me mi mo mu mi. n مع a donc na ne ni no nu ni. بالنسبة لهاد لي لتر ما عندهمش مشكل في لا برونونسياسيون. دونك هنا واحد الملاحظة لي سيلاب انفيرس يعني هادوك الالفاظ الصوتية منين كنقلب لا بوزيسيون ديالهم المركز ديالهم كنبدل. مثلا هنا عندكم ان ا باش بديت كونسون بلس فويال نورمالمون نطقناها نا فاش غنبدل لا بوزيسيون ديال لا فويال لا كونسون غنرجع لا هنايا دونك غادي تبقى ا ان اللي هي هادي دونك غادي تبدل لي النطق غادي نرجع نطقها اون. لا ميم شوز لاحظوا هنا ان او ان او كانت عندي كونسون بلس فويال فاش غنقلب غترجع عندي بلس كونسون دونك غادي نطقها اون. او ان غادي نطقها اون. هنا ان اي كونسون بلس فويال غنقلب البوزيسيون ترجع لي اي ان وغادي نطقها ان. ان او غادي نقلب لا بوزيسيون المركز مع الكونسون غترجع لي فويال بلس كونسون او ان كنطقها اون. ان يو غنبدل لا بوزيسيون نبدل المركز ديال لا فويال نرجعها قبل لا كونسون هنايا كيف ما كتلاحظوا وغادي نقراها ان. من بعد غادي نكملوا مع لي زوتر لتر. دونك هنا ما عندناش مشكل اساسا بي مع ا دونك با بو بي بو بو بي. را re rire ro ru rire. Ça ce si so su si. Ta te ti to tu ti. Va ve vi vo vu vi. Z avec A donc za ze zi zo zu zi. Alors maintenant نشوفوا la rencontre des voyelles كيفاش كيلتقيو هذوك الحروف المتحركة. هذوك لي فويال ملي كيتلاقاو مع بعض او يتلاقاو مع بعض لي كونسون كيفاش كنطقوهم. الوغ نبداو بلا بروميير فويال الحرف المتحرك الاول اللي هو ا. دونك ا فاش كتلاقى لي مع اي يعني فاش نتلاقى هذه مع في واحد الكلمه نطقها اي. عطيتكم ليكزامبل هنا فير فير دونك ا اي خليتها هنايا بنفس اللون باش تكون باينه دونك فير دونك نطقتها بحال عندي او اكسون هنايا في بلاصه هاد ا اي. ا ان كما في الصفحه اللي سبقت هاد الصفحه هذه ا ان دونك نطقناها اون بحال طونت ما نطقاش طانت مي طونت الخاله او العمه. ا يو كنطقها او بحال هنا عندنا في الفيرب صوتي صوتي قفازه. اين كنطقها ان بحال هنا عندنا في هذه الكلمه تران قطار تران ما نقولش ترين مي تران. اي ام
كنتقى ان بحال في هاد لو مو هاد الكلمة فان كنقولو جي فان أنا جائع. اي ال كنتقى اي بحال travail ما نقراش travail مي travail. اي دوز ال او نطقها اي. كتلاحظوا نفس النطق هنايا مي هنا عندنا ان نون ماسكولين اسم مذكر هنا اسم مؤنث اي دونك باتاي باتاي. من بعد نجيو لاو لا فويال او مع اي كنطقها اي بحال بيج اي بيج. او اي ان كنطقها ان بحال بلان ممتلئ او مملوء. او ان كنطقها اون بحال في لو فيرب entre ادخل entre. او يو كنطقها او بحال في بلو ازرق. او او ا يو كنطقها او بحال في طابلو. et avec un accent circonflexe كنطقها e بحال fête ولا tête. e accent aigu. هاد l'accent aigu la prononciation ديالها كتكون fermée. ça fait dire un e fermé. fermé يعني النطق ما كيكونش مفتوح بزاف مي كيكون شويه مسدود بحال بلي بلي. دونك عندنا اي بلي ما حليناش الفم ديالنا بزاف. alors e avec un accent grave هنا العكس ديالها grave غير من التسميه ديالها جايه grave. فاش كنقولوا grave كنحلوا شويه الفم ديالنا. دونك هنا avec un e ouvert ça veut dire مفتوح. mère هنا ما غنطقش mère mère mais c'est mère. er كنطقها e بحال في le verbe tomber ما غنقولش tomber mais tomber. et كنطقها accent بحال gilet ما نقولش جيليت مي جيلي. او اي ال كنطقها اي بحال ليكزامبل اباريل. او اي دوز ال او كنطقها اي بحال في بوتاي. هنا سي ان نون ماسكولين عندكم اسم مذكر وهنا اسم مؤنث. او يو اي ال كنطقها اي بحال فوتوي اوي فوتوي. EUI2L نطقها أي بحال veuillez le verbe vouloir en l'impératif. la voyelle I مع U كنطقها يو بحال في calcium calcium. IER كنطقها ي بحال في المو premier ما نقولش première mais premier. ION كنطقها يون camion. IL كنطقها I fusil ما نقولش فوزيل مي فوزي. اي دوز ال او كنطقها اي بحال في لادجيكتيف جونتي. اي او ان كنطقها ين بيان. اي دوز ال او ان كنطقها يون بحال في الكلمات ديال بابيون. اي ان كنطقها ان بحال في لو مو مالان. غادي نواصلو. دونك لا فويال او عندنا او اي كنطقها وا ليكزامبل بحال موا توا. او يو كنطقها او في لو مو كوزان كوزان. او ين كنطقها وان عندكم ليكزامبل كوان. او ان كنطقها اون في لو مو اونكل. او يو اي كنطقها وي بحال في لو فيرب فوير فوير. U مع I كنطقها وي بحال في ليكزامبل لوي. UN كنطقها ان بحال في لو مو شاكان. بالنسبة ل Y هاد لا فويال هادي il se prononce comme I كتنطق بحال I كيف ما قلت لكم في الأول. ليكزامبل بيسيكليت كتكتب Y مي كتنطق I بيسيكليت. وإلى هنا غنكونو نهينا هاد الدرس الثاني. نتمناو اننا نكونو عند حسن ظن الجميع ديال المتتبعين ديالنا. وما تنساوش القناة ديالكم نت بروف خالد فلو دائما كترحب بكم. ودائما كيف العادة كنقولوا لكم الا كاين شي اقتراح كاين شي
رأي، تساؤل، مرحبا بكم. وفي الأخير كنطلبكم، ماشي كنطلبكم، كنطلبوكم أو أنكم تشاركوا معنا في القناة باش تشجعونا على أننا نبذلوا مزيد من الجهد، حيت هادشي فريمون ماشي ساهل. مي كنقولوا حنا كنعرفوا شي حاجة نعلموها للناس. رحم الله من تعلم علما فعلمه. في الاخير ما تنساوش تابوناو، بارطاجيو هادشي مع الاصدقاء ديالكم، وما تنساوناش بلي لايك ديالكم. شكرا والى اللقاء، بانتظاركم في الدرس القادم ان شاء الله.